يا جماعة، السلام عليكم للمرة الثانية، مرة الثالثه، عيد مبارك عليكم. انا في رسالة داير اوصلها لحميدتي وللخونه والعملاء. انا قلت لكم الجيش، القوات المسلحة دي ما بتقدر على، يا حميدتي ما بتقدر على ولا قواتك. قواتك كان لاعبين مع الجيش، كان لاعب مع قواتك سكسك سكسك، خشوا جاي يمرقوا جاي، لكن الليلة وروكم الطفى النور منو. الليلة وروكم الجيش، وراكم الطفى النور منو يا متمردين. الجيش وراكم الطفى النور منو. والله لسه في حاجات، في راجمات، قوات خاصه، في شنو ما مرق لكم، في عده نظيفة ما اتمرقت. الجيش في حاجات لسه ما مرقه والله، بس دي لو مرق لكم الحاجات دي كانتوا ما كان لقوا فيكم زول. وحياة الله حميدتي ده شاد بنمسكوا. قواتكم دي هسه وين ما معروفة. الجيش عارف كان، بس ما داير تساعد معاكم اسلوب ثاني، داير يشوفكم بتستسلموا، لكن ابيت تستسلموا كويس. لكن الليلة وراكم الطفى النور منو الجيش. الله اكبر، الله اكبر. التحية لقوات الشعب المسلح السودانية كويس، التحية للمواطن السوداني. في حاجات الجيش لسه ما مرق عليكم والله. الجيش ما بتقدر عليه، الجيش ما بتقدر عليه، الجيش السوداني ما بتقدر، وما في زول بيقدر عليه، ما في قوة في الارض بتقدر على الجيش السوداني كويس. ودي رسالة داير اوصلها لحميدتي وللعملاء للخونه. لسه احنا بنجيكم ان شاء الله، بيجيكم الكلام ده كله حيجي. اي خاين، اي كلب، اي عميل حيتحاسب ان شاء الله. والسودان ان شاء الله حيرجع افضل من اول، حيرجع اجمل من اول كويس. حنبنيه بسواعدنا وبيدينا وعندنا الشباب وعندنا اي حاجة، حنبنيه افضل من اول. العار والخزي للعملاء الجبنة. ويا حميدتي ما عندك تاني حتة، ما عندك حتة، لا انت لا قواتك كويس، ما بتقدر. الليلة الجيش وراكم الطفى النور منو، جاكم برجلينه، جاكم برجلينه، لما كترتوه خلاص جاكم برجلينه، وراكم الطفى النور منو. تحت مشاه، فوق طيران، القوات الجوية فوق، تحت مشاه كويس. لسه حتى ناس البرية ما جوكم، وناس الصاقعه ما جوكم، القوات الخاصة ما جات لسه، بس ادوكم حاجة كده بس. لي الجدة لواء واحد بس، لواء. لسه ناس كسله، ناس زالنجي، ناس بورسودان كويس، ناس عطبره، ناس وين ما جوكم، ناس الابيض ما جو، ده بس لواء واحد بس. الله اكبر، الله اكبر، عاشت قواتنا الشعب المسلحة. الله اكبر.